يا مرحبا بكم في كوجينة يسرا. اليوم باش نعملوا مع بعضنا une recette simple و rapide à faire، escalope farcie au fromage، حاجة بنينه على الاخر. تعملها حتى بكمية قليله نتاع اسكالوب وما تتكلفش. تاخذ الكمية اللي عندك، ترحيه بالقدا بالقدا حتى لين يولي une sorte de pâte. ترحي مع سنة ثوم زوز ثلاثة، تفوحوا ملح، فلفل أكحل، كركم، كليل وزعتر، ومن بعد تعمل هكا، تاخذ دور صغار كيما قد العظمة وتبلاتيهم بيدك على حاجة هكا بلاستيك، حتى un petit sachet de frigo، وتحط في وسطهم شوية جبن مرحي، ومن بعد تسكرهم كيما نعملوا لل cordon bleu، ومن بعد تحطهم في وسط الفريغو مدة هكاك ساعة. من بعد تخرجهم، تحطهم في وسط عظم وشوية حليب، وتعملهم بالفرينة وإلا تعملهم بال chapelure كيما تحب، وتحطهم يتقلاو حتى لين تحس اللي شوية جبن خرج هكا على جنب. لازم ال pâte تكون جويدة على الاخر باش ما يجيكش خشين وشايح. واغزروا كيفاش البنة، صدقوني مش normal، لازمكم تجربوها الوصفة دي واعطيوني راي. وتوا ما عليا كان نقول لكم الى اللقاء ان شاء الله في وصفات قادمة مع كوجينة يسرا، وبسلامة.